السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم يا أصدقاء؟ معكم ياسين من قناة ياس تي في، وعدت لكم بفيديو رهيب جدا يا أصدقاء. هذا هو البرنامج الذي قلت لكم آه هو رائع جدا، لا داعي للاحتقار وداعي للاحتقار المستخدمين. فهذا التطبيق يمنحك تسجيل الدخول عبر جوجل وكذلك الفيسبوك وكذلك آه، رقم الهاتف. سوف أضع حسابي وسوف أرجع لكم يا أصدقاء. كما قلت لكم يا أصدقاء، فهذا التطبيق رهيب جدا ويمكن له يعني ويعطيك كوينزات بدون مقياس يا أصدقاء. العديد من الحسابات يعطيك العديد من الكوينزات يا أصدقاء، ويعطيك الكثير من الميزات في الغرفة. سوف نكتشفها يا أصدقاء، سوف نكتشف الجديد. سوف نكتب هنا اسم الذي نريده، وكذلك نضغط على هذه الأيقونة لذكر أو أنثى من هنا. كذلك الصورة وتاريخ الميلاد، اليوم فسوف نضغط على أي تاريخ ميلاد ونضغط على تم. في أول البداية يا أصدقاء يعطونك كوينزات يا أصدقاء، والكوينزات شاهد كم الكوينزات يعطونك. في اليوم الأول يعطونك 30 كوينز يا أصدقاء، وفي اليوم الأخير يعطيك 320 كوينز يا أصدقاء. المهم كل هذه خاصية رائعة جدا. سوف نعمل استلام، وكذلك سوف نكتشف هذا الرقم. من الجميل ومن الرائع في هذا البرنامج الرائع جدا، فهو فيه ألعاب يا أصدقاء، فيه ألعاب يا أصدقاء، وفيه موسيقى يعني وفيه أغاني. أي أغنية تبحث عنها تلقاها، تشغلها يعني بدون استخدام أغاني التي عندك. يعني هو يوفر لك أغاني رائعة جدا. سوف نكتشف هنا الغرف، وهنا الأشخاص، كذلك هنا غرفتي. هنا غرفتي يا أصدقاء. إذا ضغطنا على هذه غرفتي إذا ضغطنا على هذه غرفتي سوف نفتح غرفة، وكذلك هنا الرسائل، وكذلك هنا الإعدادات للملف الشخصي. سوف نضغط على غرفتي ونكتشف، ونفتح غرفة ونكتشف ما هي هذه الغرفة. يعني يا أصدقاء سوف تندهشون كثيرا. سوف نعطيهم تقديم. سوف تندهشون يا أصدقاء، لأن الغرفة خرافية جدا وميزات رائعة. ها, ها نحن الآن نشأنا غرفة يا أصدقاء. وكذلك يا أصدقاء، هل لاحظتم هنا 8 مايكات في الأسفل، وكذلك المايك لصاحب الغرفة. لا يحتاج لا يحتاج أن يصعد المايك، فقط يضغط على هذه الأيقونة لتشغيل المايك، وكذلك لإغلاق المايك. وهنا تشغيل الصوت، وكذلك إغلاق الصوت يا أصدقاء. سوف نضغط على هذه الأيقونة هنا في الفوق. سوف نرى تعديل الاسم، وكذلك قفل للغرفة. فهذا يمكن له أن يعطيك قفل رائع جدا، قفل بدون أي كويز، يعني قفل مدى الحياة بدون أي كوينز واحد. يعني كما ترون يلا ليف تعطيك قفل لمدة شهر ب7000 كوينز، وهذا البرنامج يعطيك قفل للغرفة بدون كوينز، بدون قطعة واحدة. لا. وهنا نكتشف في هذه الزائد يا أصدقاء، سوف تنبهرون. هنا نلقى الألعاب وأوراقنا. ألعاب في الغرفة، كذلك المغامرات، وكذلك أخبرني الحقيقة، وكذلك هنا القصة السوداء. سوف أخليكم أنتم تكتشفون هذه الألعاب. وكذلك هنا الموسيقى يا أصدقاء، فالموسيقى هي موجودة بدون أي معاناة يا أصدقاء. فقط ابحث عن اسم هنا، اسم الأغنية التي تريدها، وسوف تنحمل. أوكي، سوف أضغط على هذه الأيقونة حتى نزل هذه الأغنية. أو كذلك هنا
يا ليلي يا ليلى، كما تشاهدون يا أصدقاء فالتطبيق خرافي جدا وأفضل من يلا لايف. وهذا البرنامج يعني سوف يعطيهم ضربة قوية، وأعطاهم ضربة قوية لكي يعرف هذا البرنامج، يعني يعرف كيف يتفاهم مع مستخدمينه وكيف يرضيهم يا أصدقاء. فالبرنامج يرضي المستخدمين، ليس كبرنامج يلا فهو يحتقر المستخدمين. كما تشاهدون يا أصدقاء، لا يمكنني تشغيلها لأنني أنا الآن أصور الفيديو. لا يمكنني تشغيل الموسيقى، فأكتشف هذه الموسيقى يا أصدقاء. كذلك هنا في السيما يا أصدقاء مواضيع كثيرة يا أصدقاء، مثل كأس العالم أو قلعة السحر. سوف نكتشف قلعة السحر، سوف أخرج من الغرفة وأعود لها حتى يعطينا القلعة. كما تشاهدون يا أصدقاء فهو مواضيع للغرفة خرافية جدا يا أصدقاء. وحتى يمكن لك تزيين الميكروفون من هنا يا أصدقاء. تزيين الميكروفون، سوف أضغط على الميكروفون وأضع له حزام كما تشاهدون. وكذلك هنا تاج كما تشاهدون يا أصدقاء. سوف أضغط على تحف كما تشاهدون يا أصدقاء. فهو خرافي جدا، هذا البرنامج رائع جدا والكثير من المواعظ. وكذلك عندما تطول يعني عندما تستخدم هذا البرنامج سوف يعطينك يعني مواضيع أكثر جميلة جدا. كما تشاهدون هنا كأس العالم جميل جدا. سوف أرجع وراء وأدخل إلى الغرفة. كما تشاهدون هنا كأس العالم، كذلك تزيين يا أصدقاء، تزيين الميكروفون رائع جدا ورهيب يا أصدقاء. كما تشاهدون هنا كرة أو الفيفا، يعني تطبيق خرافي جدا يا أصدقاء. هنا الأشخاص الذين يوجدون في الغرفة، وكذلك أنا عملت قفل للغرفة. كذلك هنا يمكن لك الخروج من الغرفة من هنا يا أصدقاء. وكذلك غلق المايك بالضغط على هذا الأيقونة وغلق المايك، قفل المايك أو الدعوة للمايك أو كتمان المايك يا أصدقاء. فهو رهيب جدا. سوف أخرج من الغرفة الآن ونكتشف نكتشف الرسائل. هنا رسائل يا أصدقاء. وكذلك يا أصدقاء كذلك هنا يا أصدقاء سجل المكالمات. يمكن لك أن تتصل بصديقك في على الخاص يا أصدقاء. وكذلك هنا النشاط الذي هو رائع جدا. سوف هنا تضغط على أعرف أكثر، وسوف تنبهر جدا. سيتم الحصول على مصاصات المشاركة. أوكي يا أصدقاء، هذه المصاصات هنا يمكن لك أن تستخدمها، يعني 50 مصاصة من هنا يمكن لك أن تستخدم يعني الغرفة مثل هذا يا أصدقاء. سوف أوريكم مثل هذا فهو عامل للغرفة نتاعو، يعني مثل المسجد يا أصدقاء. هل شاهدتم؟ كذلك لمدة عام يا أصدقاء، 50 مصاصة لمدة عام، 365 يوم، ليس لشهر يا أصدقاء وليس لشهر يعني. فالكثير من الميزات الرائعة جدا كما تشاهدون هنا. التاج مثلا، الكثير والعديد من الميزات الرائعة جدا كما تشاهدون يا أصدقاء. هل شاهدتم؟ أوكي. أخليكم أنتم تكتشفون هذه كيف تحصل على هذه المصاصات يا أصدقاء. فالحصول عليها رائع جدا، فلا داعي للخوف. فيمكن لك الحصول على المصاصات يعني عبر الاي دي تاعك، يعني عبر الاي دي التابع لحسابك. يعني عندما تشارك هذا التطبيق عبر الفيسبوك او الواتساب او الانستغرام، يعني مع أصدقائك، فأصدقائك يضعون هنا الاي دي،
يعني التابع لك، ويعملون هنا التأكيد، ويمكن لك الحصول على 10 مصاصات يا أصدقاء مباشرة. يعني آه، التطبيق رائع جدا يا أصدقاء، وهو رهيب يا أصدقاء، وفيه ميزات كثيرة كثيرة. إذا ضغطنا على فهنا تلقى الإنجازات والحساب الخاص بي، الحساب الخاص بك. وهنا يعني الاي دي تابع للحساب يا أصدقاء، وكذلك هنا الإعدادات وكثير من المعلومات. وهنا يا أصدقاء إذا ضغطت على هذه الجوائز المهمة فتكتشف هنا عندي 330 عملة. لكنني يا أصدقاء أنا لسه أنا الآن بهذا الحساب، آه هذا الحساب مهمل. يعني الآن أنا فتحت هذا الحساب وأعطوني 330 كوينز يا أصدقاء. ويمكن لك هنا إكمال الميل في الشخص، يعني يعطونك 50 كوينز. كذلك المشاركة عبر الفيسبوك يعطونك 50، عبر الواتساب، عبر الإنستغرام 50 كما تشاهدون يا أصدقاء. يعني هذا التطبيق خرافي جدا، وسوف ينبهر به هنا المتابعة يا أصدقاء. وهنا كذلك الإضافات، يعني إذا أردت أن تضيف أي صديقك يعني أو تبحث عنه، والتطبيق رهيب جدا. وهنا الغرف يا أصدقاء، الكثير من الغرف. كذلك هنا الألعاب. لم أتحدث عن الألعاب يا أصدقاء، فدعونا نجرب لعبة مع شخص ما. سوف أضغط على هذه قفزة الأخطبوط مثلا، وهنا يعطيك هنا يعطيك يا أصدقاء، هنا يعطيك اللعب مع أصدقائك. وكذلك عشوائي، يعني إذا لم يكن عندك صديق فيمكن لك الضغط على عشوائي، ثم مباشرة سوف يتصل مع شخص عشوائي، وسوف ألعب معه إن شاء الله، وسوف أتحدث معه يا أصدقاء. يعني مباشرة هنا التحدث، وهنا كتمان الصوت وكتمان المايك. يعني عند الربط يا أصدقاء فيمكن لك التحدث معه. هنا يا أصدقاء تضغطون على هذا القفز، هذه القفزة يعني آه يا أصدقاء عندي الكونكسيون، يعني النت ضعيف جدا، لهذا لا يمكنني التواصل بهذه اللعبة. لكن هناك أخ لكم سوف تكتشفونها أنتم بأنفسكم يا أصدقاء. يعني هذه اللعبة رهيبة جدا. لقد فقدت الاتصال. أوكي، سوف أخرج من هنا، وهناك العديد من الغرف. سوف أدخل على غرفة سوف أدخل على غرفة وأكتشف ما الذي هناك. فقد يا أصدقاء الآن في هذا المسجل لا يمكنني سماع الصوت. كذلك أصدقاء، فالكثير من الأشخاص هنا موجودين عبر هذا التطبيق، والكثير من المستخدمين برنامج يلا يستخدمون هذا البرنامج بالضبط، لأنه رائع جدا وفيه خاصيات كثيرة، وكذلك فيه متعة يا أصدقاء. هنا يمكن لك الضغط هنا على تعيين موضوع الدردشة. يمكن لك يعني كتب أي موضوع التي تتكلمون عنه، أو اللعبة التي تلعبونها، حتى يمكن لأصدقائكم الذين يدخلون لغرفتكم أن يعرف الموضوع الذي تتناوله أو تتكلمونه. أوكي، سوف أخرج يا أصدقاء. كان هذا هو الشرح لهذا التطبيق الرائع جدا، والكثير من المفاجآت. فدعوني يعني سوف أعطيكم يعني الكثير من المعلومات عبر هذا التطبيق الرهيب جدا، الذي يستخدمونه الآلاف من الأشخاص، وكذلك مستخدمين يلا الكثير من هاجروا إلى هذا البرنامج.
وبصراحة تطبيق رهيب جدا ورائع جدا. أدعوكم لاكتشافه، وشكرا للمشاهدة. وإذا عجبك الفيديو لا تبخل علي بالضغط بتشجيع، الضغط على